السلامة، مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم حبيت نحكي على لي زويل فيجيتال خاطر استعمالهم موجود بكثرة، راه الناس الكل تستعملهم سورتو نسمع اللي هما للتطيب ولا للقليان، على اساس انه زيت الزيتونة ما نجموش نطيبوه ما يلزموش يسخن. دونك اليوم حبيت جو بريز دونك سي انفورماسيون غالطين، وبالطبيعة هذا الكل جايين من الدراسات الحديثة اللي انا نشوف فيهم معناتها لو ميت دو كوليسترول ودي غريس ساتوري تنحى، ولي زويل فيجيتال اللي elles ont été encouragées pendant longtemps اليوم هما العكس ما عادش ننصحوا بيهم. دونك تابعوا الفيديو اذا كان تحب تفهموا اكثر، نيزيتي با مي ليسي فو كومونتير ان با دو لا فيديو، وان شاء الله نشوفكم في الحلقه الجايه. الموضوع نتاع الفيديو اليوم لي زويل فيجيتال، الزيوت اللي يتباعوا في بارتو معناتها في السوق، يستعملوها الناس للترطيب ولا لاسيزونمون. حبيت نحكي عليهم بالتدقيق شنو هما لي زويل فيجيتال، فيهم منافع ولا لا، ولا كان ما فيهمش بشنو نجموا نعوضوهم. دونك لي زويل فيجيتال اون جينيرال هما المستخرجين من دي غرين من حبوب كيما السوجا، المايس، لو تورنسول، فما زاد انواع اخرى، اما هذوما اللي انا شفتهم معناتها دون المارشي sur le marché tunisien. En général, malheureusement, les huiles végétales et les beurres, ce sont des huiles raffinées, donc elles ont subi un process chimique industriel intense, ou مستخرجين عادة من des graines génétiquement modifiées. Alors, شنو les étapes industrielles هذوما نحب نحكي عليهم باختصار. Donc باش نستخرجوا الزيت من الجرين، l'industrie utilise des solvants chimiques باش تقوم معناتها تقوم عمليه الاكستراكسيون دو لويل، استخراج الزيت من الحبه، ومن بعد فما ان بروسيسوس دو ديستيلاسيون هوني تتعدى دي تمبيراتور تري إليفي يفوتوا 150 غرادو. بيان سور في ليتاب هذوما الاولانيين فما اون بيرت دو بروتيين دو فيتامين اي دو مينيرو، اون بيرت دو فوسفوليبيد، فما في الممبران تاع لاغرين هذيا دي سيلول كي كونتين دي فوسفوليبيد، وفما اون بيرت ايغالمون دو كالسيوم مغنيسيوم. ما حبيت نقول اللي كمان البيرد لي نوتريمون تاعها في الباساج هذايا. فما ليتاب دو رافيناج، وعلاش نسميهم دي زويل رافيني خاطر يتعداو بالليتاب دو رافيناج، وين فما زاد دي ميلانج دوتر سبستانس كوروزيف، وبعد تجي ليتاب دو لا ديكولوراسيون معناتها ينحيو لهم اللون نتاعها. دونك فما اون بيرت دو بيغمون كيما البيتا كاروتين والكلوروفيل باش يقعد داك اللون جوست اللون الاصفر هكا. وفما زاد اون ايتاب دو ديزودوريزاسيون. ليتاب دو ديزودوريزاسيون هذيا تتعدى معناتها باغ ان شوفاج ما بين معناتها تسخن تطلع الحراره 240 270 غرادو. وبيان سور فما زاد اون ايتاب ديرنيير ايتاب هي لاجون دو كونسيرفاتور باش يطولوا في مده الصلاحيه نتاع الزيوت هذوما. فما اون اوتر ايتاب زاد اندستريال اللي هي لي زويل فيجيتال سوليد كيما نلقاوهم في لي مارغارين. لي مارغارين هما دي غريس ترانس معناتها سو سون با دي غريس ناتوريل، سو سون دي غريس hydrogénées. Donc l'hydrogénation est un process chimique mais qui est très dangereux pour la santé, surtout qui يكون الاستعمال نتاعهم يومي ولا معناتها على دوام. Les huiles végétales solides en général ce sont des mélanges d'huile dénaturée معناتها بخلاصة. L'huile végétale c'est le résultat de graines détruites chimiquement. Donc elles sont dénaturées كما قلت. Par contre, des huiles végétales de très bonne qualité, elles sont naturelles, telles que l'huile d'olive, زيت الزيتون, l'huile de noix de coco, اللي هي مش موجودة في تونس, mais c'est une excellente huile, et il y a l'huile d'avocat. علاش elles sont naturelles؟ على خاطر زيت الزيتون ما يستحقش للبروسيس هذايا الكل، خاطر هي ماده زيتيه، زيتونه فيها زيت واستخراجه اسهل من ماده كيما السوجا ولا المايس ولا بيبان دو ريزان اللي هما يلزمهم معناتها اكستراكسيون ويتعداو بك البروسيس شيميك اللي كنت نحكي عليه كله. وعلى هذاك احنا ننصحوا ديما باستعمال لي زويل اكسترا فيرج بريسيون ا فروا اي بيولوجيك. علاش؟ على خاطر الاكستراكسيون ا فروا هي elle respecte les matières premières utilisées, c'est-à-dire il n'y a pas d'utilisation de solvants. Elle exclut totalement l'utilisation des solvants. La température en général elle est basse, elle est inférieure à 40 degrés, donc فما فرق كبير اللي كنت نحكي فيه قبيله. زاد استعمال معناتها لا كلاريفيكاسيون نتاعها
والفلتراسيون يصيروا par des moyens physiques مش كيما كنا نحكيو قبيله par des procédés chimiques وين فما des substances corrosives نستعملوا فيها وني donc tout se passe naturellement par des moyens physiques ou bien sûr le raffinage est totalement exclu. Donc فما فرق كبير بين une huile végétale biologique et extraite à froid ou bien des huiles végétales raffinées. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية أنهم les huiles végétales هذوما اللي كنا نحكيو عليهم بخلاف زيت الزيتونة ou l'avocat ou le noix de coco sont très riches en oméga 6. وأنا حكيت وتلقاو لو لين en bas de la vidéo حكيت سابق على le rapport oméga 3 oméga 6 وعلاقته بأمراض القلب والشرايين. احنا نعرفوا اللي tout a changé mais on sait qu'il y a très peu de temps on avait la phobie du cholestérol. Malheureusement, les conseils ont été soutenus par des associations, comme l'association américaine de cardiologie. Donc c'est des institutions très importantes et respectueuses, mais elles ont laissé adresser le message au public, au corps médical, que le cholestérol était très grave et qu'il était à l'origine de décès suite aux maladies cardiovasculaires. Donc évidemment, l'industrie, les huiles végétales riches en oméga 6, c'est vrai que les oméga 6 ils ne contiennent pas de cholestérol mais فما فرق كبير بين اول حاجه ساعه الكوليسترول ماهوش هو المسؤول على امراض القلب والشرايين. هذه دراسات جديده اللي ظهرت دايوغ انا شفت اون ايتود معناتها اون ميتا اناليز c'est-à-dire la Sydney Diet Heart. L'étude est une méta-analyse qui a repris toutes les études qui ont été faites sur l'utilisation des oméga 6 et contre le cholestérol pour améliorer l'état de santé des gens qui ont des problèmes cardiaques. L'étude méta-analyse ظهرت العكس انه الناس اللي استعملوا les huiles polyinsaturées riches en oméga 6 كيما المايس التورنسول والا السوجا عندهم مثلا لو ريسك دو مورتاليتي قوي عندهم 60% من امراض اخرى وطلع معناتها بنسبه 74% نسبه لي ديسي لي او مالادي كوروناريين. دونك شنو يحب يقول هذا انه سي فري الدراسات قبل كان ضد لي غريس ساتوري اي لو كوليسترول كي سون تو دو ميم دي غريس naturelles au profit de graisses polyinsaturées qui ne sont pas naturelles et qui ont été produites d'une façon industrielle. Donc الأغلاط هذوما الكل صاروا قبل اليوم تغيرت الأحوال وتصالحنا مع الكوليسترول ومع لي غريس ساتوري اللي تو ماهم إلا معناتها دي ليبيد ولا دي غريس دو سورس ناتوريل وزيت الزيتونة يقعد من أحسن الزيوت اللي ننصحوا باستعماله. الدراسات الجدد الكل ظهرت هما من قبل نعرفوا اللي فما دي فامي دو غريس بولي انساتوري احنا نعرفوا وحكيت عليها في فيديو سابقه وتنجموا تشوفوا هذوك فما لي غريس ساتوري وفما لي غريس بولي انساتوري. في البولي انساتوري فما دو فامي لي اوميغا 6 اي لي اوميغا 3. الاشكاليه تصير مع لي اوميغا 6 ومع لي زويل رافيني اللي هما فيهم برشا اوميغا 6 وبريسك با دوميغا 3 والاضرار اللي ظهرت عن استعمالهم على مده طويله. Par contre, on a un rapport oméga 3 oméga 6 qu'on doit respecter. Il y a un oméga 3 pour 2 oméga 6 voire 4 oméga 6. Malheureusement l'alimentation d'aujourd'hui الموجودة العادية تعطينا un oméga 3 pour 20 oméga 6 ce qui n'est pas très bon. Donc ديما ياخذوا les oméga 6 هما الماجوريتير. نحب نحكي على les oméga 6 باش نلخص. Les oméga 6 ils favorisent la coagulation du sang et l'inflammation. Les oméga 3 ils fluidifient le sang et sont anti-inflammatoires. Donc فما فرق كبير. فما توازن نجموا نستعملوا زوز اما معناتها نكثروا في les oméga 3 اللي هما malheureusement مفقودين في الماكله نتاعنا. Donc les oméga 6 موجودين بكثره هما لي زويل رافيني اللي انا كنت نحكي عليهم على الطريق معناتها تحصل معناتها الحصول على الزيوت هذه d'une façon chimique sont très riches en oméga 6 نلقاهم dans les huiles végétales ou dans l'alimentation industrielle. يعني tout ce que vous allez voir comme friture, comme chips, comme tout ce qui se vend dans le commerce en général est à base de huile raffinée végétale. Les oméga 3
نعرفوهم موجودين في الحوت معناتها في الموارد البحريه الكل، وخاصه في لي غرين دو لا والغرين دو شيا. تكوني ننصح باستعمال لي دو غرين هذوما بوغ اكيليبري، حتى وكان خدينا دي اوميغا 6 نطلعوا في النيفو تاع لي اوميغا 3. اما الافضل نقصوا برشا في لي اوميغا 6 ونطلعوا في لي اوميغا 3. هوني تجي بقعه زيت الزيتون. زيت الزيتون هي الي بوفر اوميغا 3 والي بوفر اون اوميغا 6، لكن شنو هو الدور نتاعها؟ الدور نتاعها انها هي هايله الا كان تكون هي موجوده في الطبخ نتاعنا افيك اون كومبليمونطاسيون اون اليمون ريش اون اوميغا 3. معناتها نطيبوا بزيت الزيتون، نفوحوا بزيت الزيتون، لكن نستعملوا لي اوميغا 3 اللي موجودين في الحوت، وندخلوا زاده لي دو غرين هذوما شيا الى في الماكله نتاعنا. والا نتبعوا النمط نتاع لا ديت ميديتيرانيين اللي ناخذوا دي معناتها اون اليمونطاسيون تري فاريي فيها دي ليغوم دي فروي سيك، معناتها دي نوا دي فياند، حتى اللحم ما عنده حتى اشكاليه، دي فياند دو بويسون، معناتها اون اليمونطاسيون تري اكيليبري اللي انا شخصيا ننصح بها يوميا باش ديما نقعدوا في لو رابور ايديال اوميغا 6 اوميغا 3. ولو انه زيت الزيتون اللي فيها لا اوميغا 6 لا اوميغا 3 فيها ان اسيد اولييك اسمه اوميغا 9 اللي هو il permet de gêner le métabolisme des oméga 6 et de favoriser le rôle des oméga 3. Donc c'est vrai هي ما فيهاش اوميغا 6 ما فيهاش اوميغا 3، لكن هي معناتها تقوي في امتصاص لي اوميغا 3 وتعطل لي اوميغا 6 باش يدخلوا في الجسم نتاعنا بكثره. دونك هي اللي اكسترا بور فافوريزي معناتها لو رابور ايديال. وما ننساوش اللي زيت الزيتون معبيه بلي انتي اوكسيدون، هما المواد النافعه اللي هما ينوزاد ا كومباتر لي راديكو ليبر اللي هما دونك لي سيلول فياي ولا لي دوماج دو liés à l'âge par exemple. ou bien sûr elle supporte très bien la cuisson. donc نصيحه اللي كان باش نستعملوا زيوت في الدار نتاعنا في الكوزين نتاعنا. pour l'assaisonnement ce sera l'huile d'olive, pour la cuisson ce sera l'huile d'olive. bien sûr فما اون ويل ما حكيتش عليها اللي هي l'huile de colza qui est très riche en oméga 3، لكن مانيش نحكي على الكولزا رافيني اللي موجود في السوق. اللي كان باش نستعملوا l'huile de colza يلزمها première pression extra vierge.